واش راك دير هنا وحدك كاع؟ تعس في الزريبه. اهلا. هاك من نيتك. اقلب البقرية. ما نزيدش نشرب الحليب. حو يا جدك راه قلبه على راسه. اي هذا وليد دريس. صح، هذا نعرف دارهم، انا نديكم من عندهم. ولا نقلب له حليش. خلوه لي ليا نحب في القرع. يلا. ولا أربعة سلاك. رب الحلوف. بالعقل ما تديرش الحسود. يا صح ما تديرش الحس. هذه ما تغامرش بينا. ها يا ودي راهي واعرة. وشنو هذه واعرة؟ صح، انا شفت فريق صح. كيف يسوقها. عنده الحق هذاك بوهيوف. واش تقول؟ عنده. يا جدك والله غنوضها. يا وخلينا منه، خلينا نروحوا حمام مريغة تحويسة هي في الشباب يا وليدي. جماعة اثبت لنا هذوك القراعات. نعم ليك اليوم وغدا يا العياشي. فيتامين حليب كونديا. أمليك الكلاب أمليك. دور اطلع اليوم دور. كاوش واش طار الدردافهم دور يا ودي دور. واش بكم الصبر واش؟ كان اروح تشرب الحليب. حليب وحليب وحليب. كرهتو. 1 2 3، 1 2 3. يي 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 يي. روح انت لهنايا، واش راك دير في فراشي؟ ديرش حاجة، ما ديرش حس. لا غدا بقى شحاجة ياك، ما ديرش الحس. دورك نشربوا لك الحليب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ازرب دز. نشرب الحليب، نشرب الحليب، نشرب الحليب، نشرب الحليب، الحليب. معليش يا وليدي دوك نجيب لك.